بسم الله والابن والروح القدس الاله الواحد امين. نحمد الاب والابن والروح القدس الان وكل اوان والى ابد الابدين كلها امين. انا سعيد ان دي تاني سنه اكون حاضر في معهد قداسه البابا الشنودة للتاريخ الكنسي. والنهارده على فكره ذكرى ال 44 لتجليس قداسه البابا الشنودة، ربنا ينيح نفسه يقدس روحه. ومفروض ان الماده اللي بنشتغل فيها العام الماضي عن تاريخ الكتاب المقدس، تاريخ شعب العهد القديم، ولكن في ماده جدت في هذا العام وهي عن كنائس العائله الارثوذكسيه الشرقيه. يعني لما افتكر قال لك الراجل ده اشتغل في عمل مسكون فاكيد هيبقى عنده فكره، ربنا يستر. أنا كنت بقول للإخوة بتوع سنة تانية قبل ما نيجي هنا إن كان مقدمة للقراءة في جزء كويس قوي عن الكنائس الرسولية في كتاب الكنيسة المسيحية في عصر الرسل بمثلث الرحمات لأنبا يؤنس. طبعا اللي درس الإكليريكية بالتأكيد إن الكتاب دون موجود. وذكرت يعني هو الأخبار اللي كاتبها إن في بعض الكنائس التي تأسست منذ العصر الرسولي الأول كان ليها شهرة. الشهرة دي ما كانتش من جهة إن كنيسة ترأس كنيسة، إنما كانت بطريركيات وكنائس متساوية بتتعاون في المجامع المسكونية. إذا كان في أي هرطقة زي بدعة أليوس زي مقدونيوس زي الأسطور لأنها الكنيسة، لكن نال إما بسبب المركز الديني أو إن الرسل مشاهير الرسل الأساس زي القديس ماري ماركوس عندنا وزي القديس بطرس وبولس بالنسبة لكنيسة أنطاكيا، دول أضفوا نوع من التميز على هذه الكنائس. الكنائس الكبيرة في العصر الرسولي كنيسة أورشليم، كنيسة أنطاكيا، كنيسة الإسكندرية اللي بنعتز بالانتماء إليها، وكنيسة روما. وقلت لهم أن في بعض الأماكن يمكن ما بقتش البطريركية كاملة، حاليا مش عيلة أرثوذكسية إنما تبع روم بينما مدينة مطرانية زي كنيسة أورشليم. عندنا نيافة الأنبا إبراهام مطران الكرسي الأورشليمي، ده اللي بيلي بابا في الترتيب بتاع الآباء المطارنة والأساقف. يعني دايما دي مدينة إلهنا أورشليم، فالمطران بتاعها بيتقدم الجميع حتى لو مرسوم النهارده يبقى برضه هو نمرة واحد في الترتيب، لأن ده بيستمد من أهمية المدينة ومدينة إلهنا أورشليم. موضوع كنائس الأرثوذكسية الشرقية. نعم. طب ليه ساعة اختيار البطرك الجديد البطريركوس اخترنا الأنبا بخوميوس ما عملناش الأنبا إبراهام قائم مقام؟ رد سريع. أولا وجوده في القدس مهم جدا، عشان كده حتى في فترة كان مطران القدس رشح نفسه قبل كده، فكان يكون الاعتراض لو حد اتكلم انه مش ممكن مفيش مطران بيترسم مكان مطران زي ما انت عارف، مش ممكن ان الكرسي الاورشليمي يظل شاغر لفتره طويله. الامر الثاني ان طبعا هنا المجمع مع بعض هو اللي بيختار. يعني مثلا الانبا انطونيوس القائم مقام ما كانش اقدم من المطرانات في الوقت بتاعه، يعني الانبا بخوميوس هو الاقدم، مع ده كان المتناحي الانبا ميخائيل في الوقت ده. فإنما أنا بتكلم على الترتيب لما تشوفوا في الجلوس لما بيكون في أي احتفال خاص بأخبار الكنيسة بالترتيب أو في المجمع المقام، يعني ده اللي أقصده، أو في المجمع المقام. وحينما يرسم ما بيرسمش كوسكو، بيرسم كمطران. يعني حاليا المعتاد بداية يمكن من عهد البابا كريلوس إن أسقف وبعدين بياخد درجة مطران. زمان كان بيترسم كله بياخد مطران على طول. فمطران الكرسي الأورشليمي يعني ده شيء لابد ياخد درجة مطران مكانة المدينة، وبعدين هو مع وترك المدينة هناك يعني لها وضعها.
موضوع الكنائس الأرثوذكسية الشرقية، احنا الانقسام بتاع 451 الانقسام الكبير اللي قسم الكنيسة، كنائس الأرثوذكسية الشرقية هي متعارف عليه في اللقاءات المسكونية التي ترفض الاعتراف بمجمع خلقدوني اللي هو قسم الكنيسة. كنائس الأرثوذكسية سميها أرثوذكسية بيزنطية، روم أرثوذكس أيا كان، فهي اللي بتقبل ان المجمع الرابع احنا بنقول ايه نقيا والقسطنطينية وافسس دي المجامع اللي الكل بيتفق عليها. المجمع الرابع بالنسبه لنا هو مجمع خلقدونية، وبعد كده في المجمع الخامس والسادس لغايه 7 مجامع بالنسبه للعائله الروم الارثوذكس. اصطلح في اللقاءات المسكونيه مجلس كنائس الشرق الاوسط يعني كان متعارف عليه برضه في العالمي بالذات الشرق الاوسط في عائلات يمكن اللي تابعوا محاضره قداسه البابا الاربع قبل الماضي لما كانوا حاضرين الاباء البطاركه، ركزت على النقطه دي في التقديم ان العائله الارثوذكسيه الشرقيه اللي هي في الشرق الاوسط هتبقى الكنيسه القبطيه، كنيسه انطاكيا اللي هم السوريان الارثوذكس، والكنيسه الارمنيه اللي هي في لبنان او بيسميها بيت كليكيا الكبير. باقي العيلة في كنيسة الأرمن في تشيميازين أرمينيا، وفي تابع للسوريان الكنيسة الهندية الأرثوذكسية، وفي الكنيسة الأثيوبية والكنيسة الأريترية. يبقى كده 7 بطريركيات والكنيسة الأرثوذكسية. الروم الأرثوذكس فيه 15 بطريركية. كنيسة الإسكندرية هتلاقوا إن هو من 451 لما ابتدى يبقى فيه نوع من توازي، يعني بطريركية الروم الأرثوذكس بطريركية الأوات الأرثوذكس، إن حتى التسميات البعض فيكم يمكن ينزعج أو يتشد لما يشوف إن يقول لك بابا الإسكندرية إيه ده؟ لأن كل ما يختص حتى لما تبص في التسلسل هلاقيهم مثلا عامل لغاية تاريخ الانشقاق كأن الأسلاف هم الآباء بتوعنا نفسهم، وبعد كده ياخد الخط بتاعه وإحنا بناخد الخط. إنما ده يعني بصراحة دي الآباء البطاركة بتوعنا منذ تأسيس القديس جرجس للكنيسة القبطية الأرثوذكسية. وهكذا اتوجدت كنيسة أنطاكيا للروم الأرثوذكس برضه موازية من 54. فاكر لما جيت أمين عام مشارك في سنة 2001 فكانوا بيعيدوا طبع كتاب بجيبه المرة اللي فاتت، فالأمين العام اللي قبلي كان إنجيلي، فعاملين الخريطة دي جاي فيها إن من 451 تبدأ الكنيسة القبطية وتبدأ كنيسة الروم. قلت له ده غلط. قال لي أنا بقالي 10 سنين أمين عام. المهم جت قداسة البابا قال لي قول له بابا شنودة بيقول لك ده غلط وكنيسة أنطاكيا. قال لي هتعمل لي مشكلة كده. قلت له أنا الأصل، هو اتشق مني أو جاء مفروض عليا، فده الأصل. المهم قدرنا نعالجها بطريقة بحيث إن لا نغير في التاريخ، في التاريخ. هو طبعا هناك لأن في عدد من الروم في سوريا ولبنان مليون مكانة، فبيحاول إن هو يعني يواجه دون صدام مع أي حاجة. إذن منهج السنة دي هيبقى ال7 بطريركيات دي وهنتكلم عليها بنوع من التوضيح. يعني المفروض أنا سعيد جدا زي ما قلت إن نيابة الأنبا الرفائيل المادة دي جابها في تانية، ولما كلمني الأخ كنت سعيد ليه؟ لأن الجزء ده أنا كنت بطالب إن يكون في قسم إن شاء الله يبقى في معهد دراسات خاصة بالكنائس الأرثوذكسية الشرقية، ويا ريت يكون برضه اللغات، يعني يبقى في حد من عندنا بيدرس سورياني وحد بيدرس أرماني، يبقى عندهم حد بيدرس عربي زي ما بنتبادل الأساتذة. وأنا فترة كنت بدرس عند السوريان وعند الأرمن قبل ما ننشأ. فالأساس هو الجزء دون، يعني مش كحاجة للامتحان إنما كالاطلاع، بالذات نيابة الأنبا أمس مدقق تاريخيا. مين اللي أسس كنيسة روما؟ مين اللي أسس كنيسة أنطاكيا؟ حتى أتذكر إن كنيسة أنطاكيا في خلافة بطرس، لا بولس سبق
فيقولوا احنا رأي ونقدر ونحترم. في تقليد موجود عندهم، وخاصة موضوع بطرس المقدم بين الرسل التعبير بتاعهم، فدايما يميلوا للتركيز. لكن فاكر ان سيدنا البطرس زكى الله يسوع قال لي انا بعتبر بطرس وبولس مؤسسين كرسي أمر. علشان اتكلم عن اصلا هو انا عارف ان الكتاب ده جابوه بالنسبه لبتوع سنه تانية، والكتاب ده برضه يعني شيء يذكر ان احنا لما اجتمعنا الثلاث كنايس في الشرق الاوسط شكلنا 3 لجان. يعني الاباء البطاركه كانت في 3 لجان، لجنه الموضوعات حكموا وخرج منها كتابين، كتاب كان بارقام تليفونات على اساس ان قلنا المكان اللي ما فيهوش كنيسه قبطيه ممكن يتناول عند السوريان عند الارمن، وبرضه العكس مفيش كنيسه سوريانيه عند الاباط. وكان هذا الكتاب هو تاريخ ال3 كنائس، وكان على اساس انه يدرس في كليات اللاهوت في ال3 كنائس الارثوذكسيه الشرقيه في الشرق الاوسط، قبطيه السريانيه الارمنيه. الفصل بتاع الكنيسه القبطيه الحقيقه وضعوا الاستاذ امين نصر، معرفش كان بيجي معاكم، وراجعوا عمليات الامر بشير، انا اشتركت في جزء منه. والفصل بتاع الكنيسه السريانيه اللي هناخده هو من وضع مثلث رحمة البطرك زكا، والجزء بتاع الكنيسة الأرمنية من وضع نيافة المطرانسي وسركسيان مطران طهران إيران، يعني للأرمن للأرثوذكس. فلما بدأ يتكلم، وأنا برضه إن شاء الله أنا في أول ديسمبر رايح في كتاب عجبني نزل عن كنيسة أنطاكيا، حاول أبقى أجيب شوية من نيافة المطران جورجس صليبة، إنه كاتب برضه بأسلوب رائع، بالذات إنه كاتب جدول بأسماء البطاركة من بداية ماري بطرس أفوديوس أورناتوس الموراني. فهقول له إحنا الكتاب ده بندرسه في معهد عندنا، وهو في محبة كبيرة الكنيسة القبطية والبابا شنودة ونيافة الأنبا رفاعي، فإن شاء الله يعني عارف أجيبه يبقى هدية، بس المهم في الشيخ أجيبه، لو قدرت أجيبه الأولى والثانية كمان يعني مش تقول. إنما سؤال بنطرحه، من هم السوريان؟ لما كنيسة أنطاكيا بالسوريان، الحقيقة أن أعضاء الكنيسة السوريانية هم السلالة المباشرة لأجدادهم السكان الأصليين لبلاد سوريا ولبنان وفلسطين وآسيا الصغرى ومنطقة ما بين النهرين دجلة والفرات اللي هي العراق حاليا. واللغة بتاعتهم هي اللغة الآرامية السوريانية، هي لغة سوريا القديمة، هي اللغة التي تكلم بها السيد المسيح أثناء وجوده بالجسد. هنا وعاوز أقف كلمة صغيرة. أتذكر أن غبطة البطريرك زكا، يعني ده أنا ما أقدرش أنساه أبدا الحقيقة، قال لي الرئيس الأسد الأب، قال لي إحنا عارفين حافظ الأسد، أنتم أصل البلد، أنتم السوريان السلالة الأساسية، يعني ده نوع منه. وأمر تاني قاله لي وأنا بتكلم عن اللغة الأرامية، قال لي إن اللغة الأرامية هي التي تكلمها السيد المسيح. أنا في أي مكان في العالم حينما يصلى قداس، هم معظم القداس باللغة السوريانية، إنما صلوات التقديس بالذات يجب أنها تكون باللغة كما نطق بها السيد المسيح في أي مكان. أنا طبعا حضرت قداسات كثيرة في سوريا أو في كنائس السوريان في لبنان، تنصيب البطرك فعلا، لكن قال لي الحتة دي، قال لي مش ممكن إن في كنيسة هيأتي تعريب لصلوات التقديس فيها، لأن دي اللغة التي تكلم بها السيد المسيح. اللغة الأرامية هي اللي عاد بها اليهود من بابل بعد السبي بتاع اللي هتاخده. هنتكلم عن الموضوع ده أثناء الكلام عن تاريخ العهد القديم. ولذلك وجدت ما يسمى بالترجوم، ترجوم البابلي وترجوم أنكلوس وكذا حاجة، مش زي الترجمة بتاعة السبعينية مثلا، ولكن عبارة عن النص بالأرامي مترجم، دي اللغة اللي بيعرفوا يقروها، وحواليه شروحات زي كده تفسير بيضاوي بتلاقي فيه شروحات داير ما يقول أو في وسط الكلام، لكن يسمى ترجم.
إذا عرفنا أن أعضاء الكنيسة السلالة المباشرة لأجدادهم السكان الأصليين لبلاد سوريا ولبنان. طيب تأسيس كنيسة أنطاكيا، بس في جزء نسيته، إن قلت لكم على اللجنة دي برضه عشان ما نلومش حد. اللجنة الثانية كانت خاصة بالشباب ما بين الثلاث كنايس، وحطوا مقرر ليها رئاسة الأنبا موسى ربنا يرجعه بالسلامة والخير. واللجنة الثالثة كانت لجنة المعاهد اللاهوتية، وكان المقرر رئاسة الأنبا بشوي وأنا أو الرئيس وأنا مقرر اللجنة، وعملنا لقاء ما بين كليات اللاهوت في الثلاث كنايس. أتمنى أن الموضوع ده قلنا أن يبقى فيه تبادل أساتذة وتبادل. طب احنا عندنا في سنة ثالثة مرة بجيب معايا أبونا جرجس المسعودي، هو بيدرس عندنا وده في سنة ثالثة. وعايز أقول إن الشيء تفتخر به الكنيسة القبطية إن البطريرك الحالي مالي إغناطيوس إبرام الثاني درس في الكلية الإكليريكية اللاهوتية. يعني لما نقول مثلا قداسة البابا شنودة وقداسة سيدنا البابا تودروس خليل الكلية الإكليريكية، نضيف أيضا إن قداسة البطريرك مالي إغناطيوس إبرام الثاني درس في الكلية اللاهوتية في الثمانينات من القرن الماضي. فدول ثلاث رجال لا زالوا قائمين. تأسيس كنيسة أنطاكيا، الكنيسة السريانية أو كنيسة أنطاكيا، يعني قلت لك كنيسة السريان الأرثوذكس، إنما المسمى زي ما بنقول الكنيسة القبطية الأرثوذكسية هي كنيسة أنطاكيا للسريان الأرثوذكس، ويدوا اللقب بطريرك أنطاكيا للسريان الأرثوذكس، والرئيس الأعلى للكنيسة السريانية في العالم أجمع. مش في أكتر من بطريركية أكتر. زي ما بقول هتلاقوا في الكتاب دون إنها تأسست مع بداية المسيحية. في الوقت ده كانت أنطاكيا هي عاصمة سوريا. كتب كتير واحد اسمه الدكتور أسد رستم على أنطاكيا، وأنطاكيا كانت بتتميز إنها أحد 3 عواصم مشهورة للعالم في ذلك الوقت. يمكن اسكندرية عاصمة ثقافية، وأنطاكيا أيضا، وروما، يعني دي بلاد كانت مشهورة في ذلك العصر. المسيحية لما دخلت مدينة أنطاكيا على يد بعض تلاميذ السيد المسيح اللي تشتتوا هاربين بسبب الاضطهاد اللي أثاره اليهود ضدهم بعد استشهاد استفانوس. لما كانوا فصل أعمال الرسل تشتتوا من الضيقة، ودون كان في حوالي سنة 34 بعدها مباشرة. وزارها زي ما التاريخ، أنا هنا بتكلم حسب التاريخ السورياني أو زي ما هم بيقولوا، أحد التلاميذ السبعين القديس برنابا، ثم القديس بولس الرسول، حيث مكث فيها سنة كاملة مبشرين. ومن هنا هتلاقوا ان يحيى أنبا بذات حب القديس بولس، وده يعني تاريخ سليم، ان بولس له جهد في تأسيس كنيسة أنطاكيا. يعني يمكن الآباء البطاركة يقول لك زي ما نقول خليفة القديس مرقس، يقول لك الكرسي البطرسي وخليفة القديس، لكن ما حدش ينسى ان القديس بولس الرسول له فضل في تأسيس كرسي أنطاكيا. فلذلك أنا عجبني سيدنا زكا أما في الكاتدرائية الأساسية طلب من الراهبات القبطيات اللي رسموا أن يكون الأيقونة اللي على يمين الهيكل لو أنا جاي من بره، وعلى شمالي لو أنا واقف على باب الهيكل القديس بطرس وبولس، باعتبار أن دول بيشيروا إلى أن الاثنين أسسوا كنيسة. القديس بطرس بحسب تقليد الكنيسة السريانية
طبعا نشر الكرازة والتعليم زي ما القديس ماري مرقس جه عندنا. وهم بيقولوا هنا في اختلاف في التاريخ، لكن انا هاخد هنا المفروض ان بدي حسب التاريخ اللي هم كتبوه، يعني بتكلم عن الكرسي الرسولي مش بتاع، انه بدأ يؤسس الكرسي الرسولي بتاعه في سنة 37 ميلادية على الأرض. ودول بيخلي المؤرخين السوريان يقولوا ان أنطاكيا صارت مسيحية على يد الرسول بطرس على مرحلتين. المرحلة الأولى وهي إيمان اليهود وقيام كنيسة مسيحية منهم اليهود. والمرحلة الثانية هي إيمان الوثنيين أو الأمميين واليونان، وفي جزء مملكة النفوذيين، يعني في جزء يسمى أو يطلق عليه العرب. ودون كان بعد البت في قضية كرنيليوس وقبوله في الكنيسة. اللي يتتبع تاريخ كنيسة أنطاكيا يلاقي إن من مجريات الأحداث إن بطرس الرسول في المرة الثانية اللي جاء فيها إلى أنطاكيا امتنع إن هو يخالط المتنصرين، المشكلة اللي كانت ظاهرة في سنة 50. حتى بعد عمادهم خايف من مسيحي أورشليم. عارفين القديس بولس لما يقول واجهته على لأنه كان ملوم. أنا عايز أقول حتة مرات البعض يبص، يعني الخلاف في الرأي لا يفسد للود قضية، رسل مع بعض، إنما المناقشة على هذا الموضوع لأن دون هيبقى تعليم ثابت في الكنيسة، لازم الواحد يتهود ولما يتوهودش، ففي مناقشة في هذا الموضوع في ذلك الوقت. فلما تمتنع عن مخالطة المتنصرين كأنهم يعني مش مؤمنين كاملين، ولذلك حاول بعض المتنصرين اليهود يلزموا المتنصرين من الأمم زي ما انتم عارفين ان هم يتم ختانهم او يتهودوا، يعني يبقى التهود هو الطريق لدخولهم الى المسيحيه. واخدين بالكم ازاي؟ لدخولهم الى المسيحيه. معلش انا اصلي يعني تلاقيني 100,000. عشان كده ابتدى يعقد مجمع أورشليم. هنا هتلاقوا مادة حلوة اللي يريد أن يقرأ عن مجمع أورشليم في سنة 50 أو بعد مرتين يقول 51 للبت في القضية، وقال ألا يسقط على الراجعين إلى الله اللي هيؤمنوا من الأمم بأن يمتنعوا إلا عن الزنا والمخلوق والدم. مش بقى أنك لازم يتم الختان وتلتزم ببعض الشرائع اليهودية وما إلى ذلك. هذا القرار أرسل إلى أنطاكيا بيد بولس. إذا أنا اتكلمت على أن في خدمة لبولس وبعد كده هو اللي بيسلمهم القرار ده. إذا في جهد القديس بولس لا يمكن إنكاره بالنسبة لكنيسة أنطاكيا، سواء في التأسيس أو في متابعة الخدمة بالنسبة لهذه الكنيسة. وبالنابة طبعا الرسول، ومعهم يهوذا اللي هو ملقب برسابة وسيط. عشان كده نلمس أهمية الدور بتاع كنيسة أنطاكيا في فجر المسيحية وفي المجامع. على فكرة في عندنا آباء كتير، قديس ساويرس الأنطاكي ده بيذكر في القداس عندنا قبل آباء كثيرين. فيعني عايز أقول لكم أقرب الكنائس إلينا طبعا يعني كده بالطريقة الودية هم السوريان. عندنا في تاريخ البطاركة 2 سوريان. ما ده شيء جيد بالظبط، ده مظبوط. وجالك سم يونان من السوريان. لما نروح هناك أقول يعني انتوا لقيتوا الكنيسة القبطية أصلا مريء، حتى طبعا ان هو حصل نوع من التخفيفات. المهم سفر أعمال الرسل بيوضح لنا ويشرح لنا غير أعضاء كنيسة أنطاكيا ومحبتهم للإخوة المؤمنين. يقول لك جمعوا الصدقات وأرسلوها إلى فقراء أورشليم. دي المحبة اللي كانت بتسود مدينة الكنائس. احنا مرات للأسف نكون في لقاء مسكون ولكن تلاقي التناحر ومين اللي رأيه يبقى هو الأرجح، وده يعني شيء. إنما الكنائس زمان لما يتكلم ازاي ان هم كانوا بيجمعوا العطايا عشان يبعتوها لكنيسة أورشليم باعتبار أورشليم دي أرض منها خرجت المسيحية إلى العالم كله.
وبرضه لما بعتوها كانت على يد برنابا وشاول اللي هو بولس الرسول. وفي عبارة مهمة جدا بالنسبة لكنيسة أنطاكيا تفتخر بيها، يقول لك إن أول مرة سمي أو أطلق على المؤمنين المسيحيين في أنطاكيا. عشان كده أنطاكيا بتعتبر، والكلام ده تلاقوه في سفر أعمال الرسل، بتعتبر فيها كنيسة لها تاريخ. يعني ما تقول لي أقول لك الكتاب المقدس في التاريخ بتاع كنيسة أنطاكيا. القديس بطرس والقديس بولس اتغيبوا عن أنطاكيا، يمكن كل واحد خرج في جولات ورحلات كرازية، ولذلك الحتة اللي بتلخبط البعض أن كان لابد من إقامة 2 من الآباء الأساقفة كرسي رسولي. لكن حتى الآن فاكر وقت المقدس البابا شنودة زار روما وقع أول اتفاقية، هو مضى أسقف الإسكندرية، بابا روما مضى أسقف بالتسميات الرسولية الأولى اللي هي المتوارثة. واخدين بالكم؟ مش معنى كده يعني الواحد قال لا، الأسقف ده الكراسي الرسولية. فأقاموا أسقفين، واحد اسمه أفوديوس وده خلوه أسقف على المسيحيين الذين من أصل وثني، والقديس أغناطيوس هو يعتبر من تلاميذ الرسل، بنسميه أغناطيوس الأنطاكي، أو السورياني يقول أغناطيوس النوراني، وده صار أسقف على المسيحيين الذين من أصل يهود. برضه هي كانت فيها نوع من العلاج لمشكلة التهود ويعني كأن فريق، لكن الطرفين اتحدوا زي ما سيدنا البطرك كاتب في كتابه برباط الروح تحت رئاسة أغناطيوس النوراني، وذلك بعد سنة 68 ميلادية، يعني فترة. وبعد كده هو واحد، ولذلك أطلق على كنيسة أنطاكيا الجامعة، تجمع اليهود الذين آمنوا بالسيد المسيح له المجد والوثنيين الذين آمنوا بالسيد المسيح أيضا له. جمعت الختان والغرلة لأنه ليس عبد ولا حر، ختان ولا غرلة إلى آخره. وده أول من استعمل هذا الاصطلاح في الكنيسة المسيحية، كانت كنيسة أنطاكيا. طيب احنا لسه بندي تمهيد. اللغة السريانية أو أنا قلت الأرامية في أنطاكيا، اللغة أو لغة الصلوات والعبادة. وأنا في شيء الحقيقة أنا معجب به لا أستطيع أن أخفيه. لما كنت بروح أدرس كورس مكثف مثلا 15 يوم 3 أسابيع، ألاقي الطلبة اللي زي طلبة النهاري عندنا بيتكلموا مع بعض بالسرياني كده بطلاقة زي ما بنتكلم عربي. فلما أضحك أكون قاعد مع مدير الكلية أقول له بطلوا بقى تتكلموا مع بعض عشان ما أفهمش. لكن أنا فيما أنا معجب بيهم، يعني بقولها على سبيل كنت أتمنى ولا زلت أتمنى أن الطلبة عندنا يتكلموا اللغة القبطية بهذه الطريقة، في محاضرات باللغة السريانية، في تعامل مع بعض بطلاقة. فاحتفظوا على الهوية. يعني أنا لما اللغة دي أحد الحاجات اللي بتبين الهوية القبطية، لما تكون اللغة القبطية بتبين الهوية القبطية بتاع الشخص، هيرتبط بها الثقافة، هيرتبط بها التاريخ، هيرتبط بها حاجات كتير. اللغة السريانية اللي هي اللغة الآرامية كانت تعرف قديما باسم لغة الآراميين. الآراميين هم السريان أنفسهم، ومن الخطأ أن في بعض المراجع التاريخية البعض يفصل ما بين الآراميين والسريان، لأن بتعاقب الأجيال وتطور أحوال السريان أصبحت اللغة مجرد تسمية من الآرامي إلى السريان، مجرد تسمية. لكن بعد ظهور المسيحية، نتكلم عن الفترة المبكرة، بعد ظهور المسيحية تغلبت تسمية السريانية، اللغة السريانية، على التسمية الآرامية، لأن الرسل دعاة المسيحية والمبشرين
كانت اللغة الآرامية، سيد المسيح كان بيتكلم آرامية، إذا الرسل بيتكلموا نفس، لكن كتبوا باللغة اليونانية البشائر بتاعتهم أو الرسائل. العصور الأولى الرسل بيتكلموا سورياني، كل من يقبل تعليمهم ويؤمن بالمسيحية يستبدل اسمه القديم الآرامي بالاسم السورياني ويفاخر بأنه صار اسمه سورياني كعلامة من علامات الدين. يعني الأصل آرامي هقول لكم زي إيه؟ يعني مثلا لو حد اداكم تاريخ اللغة القبطية فهيقول لك هي آخر مرحلة من اللغة المصرية القديمة، فهي النقلة دي ودي موسيقية والمراحل كلها، وبعدين بتيجي اللغة القبطية. هكذا أيضا بس بدون تطور، يعني مش تغيير، السورياني وبالذات أطلقت حتى إن الترجمة السوريانية بتعتبر للكتاب المقدس من أهم الترجمات القديمة، ويسموها الترجمة الفشيتة أو البشيتة، الترجمة البسيطة. السورياني يقول لك فشيتة بالفاء، وده لأنها من اللغات اللي هي كانت مهمة، وحتى الآن بتعتبر من المراجع الأساسية لما كانت زي الترجمة القبطية، الترجمة الحبشية، الترجمة السوريانية أو البسيطة أو الدوسية. انتشرت اللغة السوريانية في العالم. على فكرة اللي يزور جامعات العالم يلاقي مثلا في قسم كامل عن الكنيسة السوريانية وعن لغتها يعني مش شيء قليل، ما تبصش للعدد انه قال لا. في جامعات العالم زي ما تلاقي الكوبتولوجي ما يختص بالقبطيات من لغة ومن تاريخ، ليها ديبارتمنت كبير في بعض الجامعات العالم. هكذا بالنسبة للسوريان وهكذا بالنسبة للعرب. وصارت حروفها حروف الهجاء للغات الشرقية عديدة لغاية ما جاء عهد الملك اسمه نابلسر، ده أحد البابليين، وخلى هي دي اللغة الرسمية في الإمبراطورية الفارسية، ده في البدايات بتاعتها. طيب سيب نتكلم عن مكانة كنيسة أنطاكيا الدينية. احنا بنعتبر ان كنيسة أنطاكيا زي ما قلت احد 4 كنائس رسولية، القبطية وأنطاكيا وأورشليم في ضمن الكنيسة الأم وروم، ويعتبروها المؤرخين من أشهر الكنائس بعد أورشليم في الفترة المبكرة، وازدادت أهميتها بعد خراب أورشليم. أورشليم خربت سنة 70 ميلادية، فابتدت كنيسة أنطاكيا يكون لها مكان. انتشر الإنجيل والكرازة وتأسست الكنائس والأديرة، وصار هناك كثير من العلماء الذين ظهروا من الكنيسة السوريانية أو كنيسة أنطاكيا. كنيسة أنطاكيا السوريانية لها فضل بيذكر في دراسة الكتاب المقدس في العهدين. أول حاجة عملية نقله للغة السوريانية للمحافظة عليه من اللغة اليونانية، الترجمة المعروفة بالبسيط، ونقلوه أيضا السوريان إلى اللغة العربية، لهم فضل في ذلك، ونقلوه أيضا إلى اللغة الفارسية، وهم الوحيدين اللي نقلوه إلى لغة اسمها الملياري، اللي هي لغة الهند أو جنوبي الهند، اللي هم بشروا بالمسيحية هناك. وفي الجسليك، يعني هو بطريرك جسليك بس ما يعتبرش مستقل، موجود في الهند، عشان كده قلت الكنيسة الهندية، زي ما أثيوبيا كانت تبعنا لغاية ما انفصلت. يعني الأول بدأت بجسليك، بطريرك جسليك في سنة 59 قديس البابا كرولوس رسمه، وبعد كده ابتدوا في خلو الكرسي، أثناء خلو الكرسي البطريركي اترسم أبونا توفيلس كأول بطريرك، وابتدت السلسلة حتى الآن أبونا بولس الله يرحم نفسه، أبونا متياس اللي شفتوه في كذا العام. إذن ليهم فضل في الترجمة
من اليوناني للسورياني للغة مليالم اللغة بتاعت جنوبي الهند إلى اللغة العربية إلى الفارسية، إلى جانب التفاسير. وكان ليها جهد في الكرازة بالإنجيل سواء في منطقة أرمينيا يعني جزء من روسيا أو في الهند أو أيضا في الحبش. طيب كل ده تمهيد. من هو مؤسس الكرسي الأنطاكي؟ أنا لما أحكي الموضوع بطرس وبولس، لكن همشي زي ما الفصل ده كاتبه سيدنا زكا ونحن على بعض. المؤرخين السوريان بيتكلموا على ان القديس بطرس الرسول، احنا ذكرنا فضل القديس بولس، هو اللي اسس كرسي انطاكيا، وان هو اول الاساقفه، وبعد كده في 2 واحد لليهود الذين امنوا بالمسيحيه، واحد للامميين اللي امنوا بالمسيحيه. ولا زال الاباء البطاركه من عصر معين حابب اتكلم يسمى مالي اغناطيوس، يعني بينتسب الى البطرك التالي او احد الاباء الرسوليين. يوسبيوس المؤرخ يقولوا عليه ابو التاريخ قيصري، يقول في السنه الرابعه بعد صعود السيد المسيح نادى بطرس، قديس بطرس، بكلمه الرب في انطاكيا العاصمه الكبرى، وصار اول اساقفته. زي ما بتعتبر القديس مرقس هو اول الاباء البطاركه واسقف اسكندريه، هكذا القديس بطرس. انما هذا لا يعني انه ليس للقديس بولس جهد في تاسيس، زي ما اتكلمت وانه حمل العطايا وانه راح بالكتاب بتاع مجمع اورشليم القديم. وفي كتاب اسمه تاريخ البيع يقول كما اشتهر اغناطيوس الذي اختير اسقفا لانطاكيا خلفا لبطرس، يعني ضمنيا هو ذكر القديس بطرس هو اسقف انطاكيا. عشان كده ايرونيموس اللي هو جيروم في المراجع التاريخيه في جدول الاعياد السنويه عند اليوم 22 من شهر شباط اللي هو فبراير، يقول لعيد تاسيس كرسي ماري بطرس الرسول في انطاكيا. لا يخلط، لان روما بتقول برضه بطرس اسس، انما عايز يقول لك اسس في انطاكيا. وعلى فكره كنيسه روما تحتفل بهذا اليوم حتى الان، يعني لا تنكر هذا العمل، رغم يعني بيعتبروا ان بطرس هو صار القديس بطرس رئيس الرسل، هو اللي مؤسس كل الكنائس. على فكره المشكله لما الواحد بيدرس تاريخ الانقسام اللي حصل، تلاقي يعني عدو الخير بيحاول يضرب الكنيسه في محبه الاباء بعض البعض. مين الاول؟ عشان كده السيد المسيح لما جمع التلاميذ وغسل ارجلهم، يعني عاوز كانت الحته دي ما تبقاش موجوده. انما كان نوع يعني اتعرضت الكنيسه لهذا الانقسام وهذا التناحر، ولا زلنا نقول عمل مسلمين ولا مسلمين، لكن مش قادرين، لم نصل بعد الى الصوره اللي كانت فيها. شكلت له في مقدمه عصر الرسول اتمنى ان تعود الكنيسه الى روحانيتها وحميتها كما كانت في العصر الرسولي الاول قبل الانشقاق. شوف لما تكون كنيسه محتاجه تلاقي العطايا من كنيسه لكنيسه، الكرازه. تلاقوا عندنا ما قبل الانشقاق التاريخ واحد، نحتفل بجميع الاباء، نقول القديس ساويرس، غريغوريوس الارمني مذكور في المجمع المقدس، وهكذا. قديس بطرس الرسول هو اول بطريرك جلس على الكرسي الرسول وفقا للتقليد السرياني. تعاقب عليه بطاركه عظام، منهم من بيعتبر عالم، يعني انا شخصيا اللي كانت طبعا سلسله التاريخ لاني تعاملت مع متنيح البطريرك ماري اغناطيوس، كان عالما مش انما في علوم الكنيسه الحقيقه. ففي اباء، وده كان 122. البطريرك الحالي ماري اغناطيوس الثاني هو 123.
سيدنا البابا 118 بقى صح 118 هم 123 في إعداد بطارقة أنطاكيا الشرعيين. إن في جزء في التاريخ بقول إن في حاجات مش شرعية كانت موجودة في تاريخ الكنيسة الأنطاكية. طيب مقر الكرسي إحنا بنقول بابا الإسكندرية كان مقر في القاهرة في تاريخ من. هكذا برضو كانت حتى سنة 518 مدينة أنطاكيا اللي كانت مميزة ولها مكانة ثقافية هي المقر لغاية البطريرك مارساويروس الأنطاكي اللي هو القديس ساويروس اللي نفاه في هذه السنة يوستينوس إلى مصر وتنايح في مدينة سخا كفر الشيخ في 8 فبراير حوالي 538 بعد 20 سنة قضاها في هذه الغربة. نقل الدير نقل مقر البطريركية نتيجة المتاعب اللي عانتها الكنيسة إلى أديرة ما بين النهرين دجلة وفرات. يعني قلت الكرسي بيجيب المنطقة دي كلها لغاية ما استقر في القرن ال13 في سنة 1293 في دير اسمه دير الزعفران، ولا زال هذا الدير فيه رهبان. ده قرب مدينة ماردين. ماردين دي في تركيا، يعني لا زالوا بيصعدوا حتى بيروحوا بالعربية من سوريا لما كانت العلاقات يعني هادئة إلى ماردين في أديرة قديمة للسوريان، ودون فضل هناك لغاية 1933. بعدها انتقل إلى حمص، وفي سنة 1959 بقرار من المجمع المقدس للكنيسة السلوكيانية نقل من حمص تسمعوا عن زنار الست العذراء اللي كانوا جماعة إياهم استولوا عليها شوية، مش على الزنار، لأن المطران قال لي أول حاجة أما بدأت أشعر إن داعش اشتغلت أو الجيش الحر ولا شوف يسميه إيه الكلام، إني أخدت الزنار وأخفيته، ولما راح دمشق فضل كان معاه لأنه حاسس إن ده كنز ثمين. نقل من حمص بقرار من المجمع المقدس في عهد المتنيح البطريرك المالي إغناطيوس يعقوب الثاني لحد تنصيب قداسة البابا شنودة الثالث وعودة رفاق القديس أثناسيوس كان موجود معانا وكان إنسان عضو المجمع اللغوي في سوريا. فيبقى مشي من أنطاكيا العاصمة القديمة إلى منطقة ما بين النهرين إلى دير الزعفران إلى زي ما أنت تلاقي الكرسي البطريرك عندنا مثلا شوية في المعلاء مش كده وشوية يعني حاجة زويلة إلى حمص ثم إلى بيسموه بابتوم مقر البطريركية الحالي غير المكان الجديد اللي عمله سيدنا زكا اللي هو في مقر كلية اللاهوت في ريف دمشق. اسم البطريرك السورياني في البداية كان البطريرك عند تنصيبه الاسم الديني بيحفظ ليه، يعني بالذات ان هناك المجمع بيختار من الاباء المطارنة من المطارنة المجمع ينعقد، يعني البطريرك الأخير في أول جلسة المجمع اختاروا قائد المقام، في الجلسة الثانية اتفقوا من هو البطريرك وتاخد شهرين الترتيب لحفل التنصيب. لكن في سنة 878 في بطريرك اسمه البطريرك يشوع تيمنا باسم القديس إغناطيوس النوراني أخذ الاسم وابتدى بعديه يحذو حزو، يعني سمى نفسه إغناطيوس يشوع، هو مش هيغير الاسم. 4 بطاركة بقى كل واحد يحط إغناطيوس كذا إغناطيوس كذا لغاية لما اعتلى الكرسي البطريركي بطريرك اسمه يوسف ابن وهيب، ده كان مطران ماردين اللي هو كان مقر للكرسي البطريركي، وده كان في 1293 وده بيعتبر إغناطيوس الخامس. قال إن يعني مع المجمع ثبت العادة إن أي بطريرك يجب أن قبل الاسم الديني بتاعه يكون اسم مال إغناطيوس، مال اللي هي القديس. فمثلا آخر 3 بطاركة عصرناهم
ماري إغناطيوس يعقوب، ماري إغناطيوس زكا، ماري إغناطيوس إبرام التاني. فبقى ده اسم، مش يجي واحد يروح شايل، لا ده بقرار من المجمع المقدس. ما هو دور الرهبنة في الكرسي الأنطاكي السورياني؟ حقيقة بعتبر ان عصر ازدهار الرهبنه هو في العصر بتاع البطرك زكا. ابتدى يبقى فيه رهبانيات، ابتدى يبعتهم بعثات علميه خاصه في اليونان، بعض راح روما. لكن الرهبنه كمنهج روحي، كزهد في الدنيا وترك كل ملذها وكبح جماح اهواء الجسد، كل دون ظهر أيضا في حياة الرهبان السوريان. الرهبنة هو بيتكلم، حتى هو بيتكلم على نظام العزلة ونسبة كلام انتم كأباط يعني عارفينه. لكن العلاقة ما بين الرهبانة السوريان ومصر إن بعض الرهبان السوريان أتوا إلينا، ولذلك دير السيدة العذراء يقول لك الشهير بالسوريان. طبعا في مرة من المرات أول ما رحت وكان في مطران في السماء، مطران إسحاق سالم، فهو بيشرح بيقول إن ده كان ملك ومش عارف الآباط اشتروه من السوريان، فأنا مش قادر بقى يعني قلت يا سيدنا التاريخ ده مش مظبوط، ولا تقول إنه كان سوريان الآباط، ده قبطي أنا اتربيت فيه، أنا فعلا اتربيت في السوريان وأعرف تاريخه جيدا. لكن هناك مجموعة من الرهبان السوريان أتوا في فترة حتى تقريبا كنيسة السوريان اللي قابلها في الباب كان يمكن بيصلوا فيها، واحنا كنا الأقباط بيصلوا في كنيسة المغالية دلوقتي صيفي وشتوي. لما بتروحوا بتلاقوا أجساد القديسين في الصيف هنا وفي الشتاء هنا. قلت لا، لكن كونهم إن حامل الأيقونات أو الباب بتاع الهيكل في حاجات بتبدأ في إحداث ساويرس الأنطاكي، بجيب لكم الصورة واللي بتنتهي بانتشار المسيحية في العالم كله، ده لأن دول ناس عاشوا وقعدوا، وفي مخطوطات باللغة السوريانية موجودة في مكتبة دير السوريان، لأن عاشوا فترة طويلة زي ما هيذكر. لكن مش معناه إنه كان ملكهم وبعد كده الأقباط. والحقيقة كان سيدنا زكا مقتنع بهذا الكلام لدرجة حكالي قال لي جينا، كنت أنا تلميذ البطرك ماري إغناطيوس يعقوب، فجاب في خلوه الكرسي البطريركي في فترة ما بين البابا يوساب والبابا كيرلس 3 سنين بالظبط. فأياميها كان جمال عبد الناصر رئيس الجمهورية العربية المتحدة. البطرك يعقوب ده أنا فاكر هو حكى لي الحوار، ولا زال بعض الناس اللي بيعتبروا يعني معلمين في الكنيسة بيروا التاريخ ده عندنا، وأقعد أصحح ليه؟ لأن أنا اتعاملت مع البطرك ده. فراح بعد ظن هنا ان البطرك إغناطيوس يعقوب جاي عايز يقول له انا ابقى بطرك كنيسه القبطيه والسوريانيه، بينما الراجل بيحكي لي سيدنا زكي قال لي انا كنت حاضر. فقال له انت ليه مش بتعجل بصيام البطريرك الأقباط؟ هم حطوا لائحه وبتاع وشغلانه فاتت. فقال بس كده، قال له ما عندهم ستين، كان في كمال رمزي ستين. المهم فقال لي طلبنا نزور دير السوريان، فحصل نوع من يعني ما بين يقبلوا وما يقبلوش، ظن ان في زياده البطرك بيرجع السوريان يقول ده بتاعنا، يعني في نوع من. وبعدين حد من الناس اللي دارسين عندنا بدون ذكر اسماء فبيقول لي، قلت له يا اخي الراجل انا روى لي البطرك زكي هو كان السكرتير بتاعه انه لما راح كذا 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 لا قال له البطرك ولا طلب يضم ولا الوحده بين مصر وسوريا والطائف، بالعكس دي كراسي سوريه. وعلى فكره من الاعراف المره الجايه ان شاء الله اجيب لكم معايا، اول ما سيدنا البطرك وقداسه البابا تقدس ربنا يديله الصحه تم اختياره وارسلنا رساله بذلك، بعت لي سيدنا زكي اللي انا كنت ماسك البروتوكول التالي جوابين، جواب تهنئه
دي زي بيديله يمين الشركة، وجواب لكل الإبارشيات بما فيها الهند، وبيقول إن اللي صار بابا وبطريرك الكنيسة القبطية فلان وله الخضوع، لأن العلاقة فيما بين الكنيستين هي علاقة تاريخية وما إلى ذلك. وأول ما انتخب البطرك ماري برام لقيت التليفون بيضرب، سيدنا جرجس سكرتير المجمع الصليبة اللي كلكم عارفينه اتصل، قال لي سيدنا البابا فين؟ كنت موجود. قال لي سيدنا البطرك عايز يتكلم. أول مكالمة عملها البطرك السورياني الجديد إنه اتصل بالبابا وبيقول له يعني فدي علاقة فيما بين الكنيستين. إنما في البعض بقى يقعد يألف، قال لك ده جاي ياخد دير السوريان، ده جاي ياخد مخطوطات. وطبعا يعني أنا بحكي لكم الحاجات عشان أما الواحد بعض الكتب لما بتكتب يبقى فيه شوائب، يجب إن الإنسان يبقى عنده الإفراز اللي يصفي بيه هذه المعلومات بعضها عن بعض. نعود إلى موضوع الرهبنة. في واحد مؤرخ يوناني اسمه سوزومين عاش في القرن الخامس بداياته. ليه كتاب كان سنة 423 يقول إن كان في 30 ناسك في بلاد سوريا الشمالية والوسطى، ويقول إن هم طبعا حسب تعبيرهم فاقوا في نسكهم بعض نساك مصر. أنا عايز أقول يعني طبعا عندنا في المرحلة المتوسطة وفي الآباء السواء، إنما عاوز يقول يعني في ممارسة الزهد. طبعا هو بيقصد نخبة اشتهرت بالزهد والتقشف الشديد من رهبان السوريان، ولذلك كان الاشتياق ان يجوا مصر. الزيع الصائر كان هيك مصر، وانتم كلكم عارفين ان القديس انطونيوس يسمى اب جميع الرهبان في العالم كله. كنت بزور في رهبنه عند الموارنه اسمها الرهبنه الانطونيه، يعني في الرهبنه الانطونيه، في الرهبنه المريميه. غلطة البطرك في شهر راعي جاي يوم 10 ديسمبر. فأنا فاكر إن الرهبنة بتاعته هي الرهبنة المريمية، زي ما قلت دير السوريان، دير الأنبرشوي، دير البراموس. ففاكر لما دخلت وكان أمين مشارك معايا صار رئيس الرهبنة، فبيضحك بيقول لهم فلان من الكنيسة القبطية. قلت له فأنا بضحك برضه، قلت له ولكم الخضوع قديس أنطونيوس دي الأيقونة اللي موجودة قبطية، ودي الكنيسة اللي أنا كنت فيها يعني بفرق بقى يعني. لكن عايز أقول إن ده تاريخ لا يمكن أحد إنه يغيره. وده هنا قيمة الكنيسة القبطية. لما نبقى بره نتكلم عن الكنيسة القبطية، أب جميع الرهبان، لما نتكلم عن أثناسيوس، لما نتكلم عن كيرلس. أنا فاكر ما كنت بدرس بالخارج كان يحصل مشادة بيني وبين واحد يوناني كل يوم على الغد، وكان اللي يفضل مناقشة الله يناح نفسه أبونا بولس البطرك اللي كان بيدرس بطرك السوري، إن هم يقول لك لا أثناسيوس ده بتاعنا ليه يا سيدي عشان كتب باليوناني. طبعا اللغة اليونانية هي لغة العلم والثقافة، فلما بيكتب القديس أثناسيوس أو القديس كيرلس باللغة اليونانية دي لأنها لغة الثقافة اللي ممكن لما يكتب تجسد الكلمة يكتب الرد على الوثنيين وما إلى ذلك. الكنيسة السوريانية أيضا عرفت الرهبنة في خدمة الكنيسة، يمكن ده المنهج اللي ماشي فيه حتى بالذات في رهبنة الراهبات. يعني مفيش اللي هو في الدير، إنما الرهبنة الخادمة. ولذلك يحكي التاريخ السورياني إن النساك والمتوحدين كانوا بيغادروا الصوامع الألاهي والأديرة وينزلوا إلى المدن في فترة الشدة لتثبيت المؤمنين، زي ما القديس أنطونيوس نزل مرتين منهم على التمسك بالإيمان أو تحمل الاضطهاد بالصبر والإيمان في سبيل ذلك، رغم أن النسك والزهد طبعا المنهج بتاعهم. وهنا في واحد مشهور قوي هو القديس ماري برام السورياني اللي دير السوريان الشجرة بتاعته. ده كان في سنة 373 اهتم بتأليف ده شاعر القديس إبرام بوكا مختارة
من فتيات الرها السريانيات، يعني كورال، فريق كورال من البنات اللي علمهم ما ابتكر من أنغام وأشعار وقصائد. هدفه تثبيت، يعني أيوس كان بيألف حاجات عشان يشكل، ماري برام مشي بطريقة تانية، إن هو الأشعار تثبت العقائد وتبقى راسخة. وطبعا هو اللغة بتاعته لازال ده كسارة الروح، يعني ماري برام السورياني. من أجل دحض الهرطقة، وإليه بيعود الفضل في بدء تنظيم الحياة الطقسية في الكنيسة السوريانية. يعني ماري برام مش شخصية كده عابرة، لا، في الكنيسة السوريانية بيعتبروا إن ليه فضل في الحياة الطقسية، يعني إذا جاز نقول حالة طقوس في الكنيسة السوريانية. ومن المهم أيضا إن احنا نعرف إن حدثت مجاعة فيما بين 372 و 373 ميلادية في مدينة الرها، من أشهر المدن اللي كانت موجودة هناك. مات عدد غير يسير. ماري برام كان بيطوف على الأغنياء في الرها، يجمع الصدقات ويوزعها على الفقراء، وأسس دور جمع فيها 1300 سرير، صارت ملجأ للعجز في ذلك الوقت، وكان بيشرف بنفسه على الاعتناء بها. وعلى أثر هذا الجوع انتشر وباء الطاعون، عارفين تفشي الأوباء في الجو ده، وابتدى ماري برام يقوم بتطبيب المرضى، وأصيب بالطاعون واحتمل صابرا آلامه حتى فاتت روحه في 9 حزيران سنة 373. حزيران هو شهر يونيو. ايه مكانة الرهبانية في الكنيسة السوريانية؟ ليها مكانة ولا لا؟ في البداية بدأت الرهبانة يمكن في الكنيسة السوريانية خارج الكنيسة، وبعد كده صار ليها قوة، يعني مجرد انها مجموعة عايزة الزهد وعاوزة تتوحد. لكن ابتدى الشكل ياخد ليست مجرد صلاة أو تقشف أو زهد أو سهر، لكن علم ومعرفة. وده اللي أنا بحس إن سيدنا زكى إعادة، إنه مش مجرد إنه بيزود عدد الرهبان، إنما بيبعتهم في بعثات تعليمية. دي كانت بداية نهضة كبيرة. رسالة تعليم الإنجيل خدوها الآباء الرهبان على عاتقهم بأمانة كاملة، ولذلك كان للرهبنة عند السوريان مكانة مرموقة، ولذلك اعترفت الكنيسة السوريانية بالقيادات من هؤلاء الرهبان وانتخبتهم أساقفة. أنا قلت البكر المنتخب من المجمع حسب التقليد السورياني، لكن مش الأسقف مش بقى يجيبوا شخص عادي، لا، ياخدوا من طفلة الرهبان. ولا زال تقليد الكنيسة السوريانية زي ما سيد البكر كاتب أن يؤخذ أو يختار المطارنة من الرهبان والبطاركة من المطارنة، وكانوا يأخذون أحيانا في فترة ممكن بكرة يختارون بالرهبان، بيبقى شخص له من التعليم والمكان، إنما الفترة الأخيرة ابتدوا ياخدوا التقليد المختار من المطارنة. ذكر عن القديس ماري يعقوب أسقف نصيبين أحد الآباء الكبار، وبيعتبر إن هو معلم ماري برام السورياني بإثارة الروح، إنه كان يلبس جلد ماعز شدة النسك. هو ده ماري يعقوب البلدعي؟ وكان زاهد صوام. وظهر فضل الرهبنة أيضا في ازدهار الكنيسة وتقدمها، وتم بالفعل ما قاله القديس اثناسيوس انه منذ ضعفت الرهبنة، اثناسيوس بيقول الكلام ده زمان، منذ ضعفت الرهبنة والكهنوت ضعفت الكنيسة كلها، يعني قوة الكنيسة في قوة الرهبنة، وإذا مرت فترة فيها فتور. شهدت الأولى فخمة ملأها ألوف الرهبان والراهبات عند السوريان في ذلك الوقت،
وكانت بتعتبر هذه الأديرة منارات للدين والعلم والمعرفة ورموز خالدة للحضارة. وانتشرت في الجبال وعلى ضفاف الأنهار. كثير من هذه الأديرة حاليا تحت رئاسة كنيسة أنطاكيا للروم الأرثوذكس. يعني يمكن إحنا كرسي اسكندرية للروم مفيش أديرة، يعني براموس السورياني أنبابشوي كلها ما. إنما اللي حصل لما سألهم هناك طب دير كذا للراهبات، يقول ده كان أصلا بتاعنا اللي يتبع. يعني يبدو هناك الاتجاه كان عملية تغيير الهوية من سوريانية إلى أن هي روم أرثوذكس. بس العلاقة حلوة فيما بين الاثنين، وفي اتفاقيات رعوية هبكلمكم عنها حينما آتي لهذه النقطة. من المدارس اللاهوتية اللي اشتهرت زي ما احنا عندنا مدرسة الإسكندرية، مدرسة نصيبين بالذات في القرن الرابع اللاهوتية، وظلت زاهرة حتى القرن السابع. وفي واحد اسمه ماري يعقوب النصيبي من مشاهير المولفونو، يعني المعلمين السوريان، اللي سلم زمام التعليم بعد منه لماري إبرام السورياني، وتقاتل الكثير من الدارسين. البطرك العلامة إبرام الأول برسوم الحالي إبرام الثاني اللي تناح سنة 1957 في كتاب ليه بيسميه اللؤلؤ المنثور في تاريخ العلوم والآداب السورياني. قدر يكتب أو تمكن من حصر 83 دير كانت مراكز مهمة للتعليم في الكنيسة السوريانية منذ فجر المسيحية. اندثر طبعا أغلبها وأصبحوا أثر، وأطلال البواقي لا زالت باقية. وبعض هذه الأديرة قدرت إن هي تستمر حتى الآن. لكن دير ماري إبرام السورياني اللي هو في معارض صدناي اللي أنا قلت ليه في دمشق في كلية الأولى، ده حديث أعاد بناؤه أو شيده المتنيح البطريرك ماري إغناطيوس زكا الأول. من الأديرة دي في دير اسمه دير قنشورين، ده كان على اسم مرتومة، شهد على نهر الفرات بسوريا سنة 530، وكان بيضم 300 راهب، وتخرج منه 7 آباء بطاركة، منهم بطرك مشهور في تاريخ الكنيسة السوريانية اسمه أثناسيوس الجمال، خرج منه 15 أسقف. ومن أشهر العلماء اللي درسوا فيه بيعتبر فيلسوف كبير واحد اسمه سويرا سابوك، ده عالم سورياني. في دير تاني اسمه دير قرقفتة، لو الاسماء شوية غريبة عليكم معلش. ده شهيد واحد اسمه مار شمعون في منطقة اسمها الحسكة. الحسكة دي آخر الحدود قبل العراق في سوريا، على ضفاف نهر اسمه نهر الخابور، وكان يزيد ساعة في القرن الثامن الميلادي. والرهبان عرفوا بأن هم متخصصين في ضبط حركات الكتاب، يعني تشكيل كلمات الكتاب المقدس. وعلى فكرة الشوام تلاقي في اللغة العربية، يعني الكتاب المقدس اللي بين ايدينا ده الترجمة البيروتية. بيروتية هنا يعني هي جايبة سوريا ولبنان. دايما يحسوا ان اللغة العربية، يقول لك انتوا عندكم اللغة العربية بتاعتكم يعني فيها لكنة عامية شوية، لما هم ضبط اللغة. فاشتهروا بضبط حركات الكتاب المقدس، وده خرج منه 6 أساقفة، وظل عامل حتى منتصف القرن العاشر الميلادي. دير تاني اسمه دير مار برسوم الصادق، وده كان في القرن الثامن، بني على راس جبل بقرب منطقة اسمها ملطية في تركيا. ملطية كان جايبة الزعفران، وصار مقر الكرسي بطريركي لما كانوا في أديرة الزعفران في القرن 11 لغاية أواخر القرن ال 13 من 11 ل 13. تخرج من الدير 5 آباء بطاركة، منهم ماري يعقوب بن الصليبي اللي كان مقدار أمل،
والبطريرك ميخائيل الكبير، وده بطرك مشهور قوي عندهم، هم هينقنصوا البعض الآباء البطاركة. والمفريان ماري غريغوريوس، مفريان يوحنا بن العبري. في دير تاني اسمه دير ماري زكا، كان في منطقة الرقة اللي بتسمعوا انها ضربت في سوريا، تراها في يوحنا التلي في سنة 508. في دير اسمه دير البارد، وده أسسه البطريرك يوحنا السابع في القرن العاشر. في الأديرة اللي ما زالت عامرة، هنبدأ بالتركية. دير الزعفران يسمى دير مال حنانيا، وده شرق منطقة ماردين في تركيا. في دير نار جبرائيل اللي هي جبرائيل بس بيكتبوها هم بالكاف، وده شهد في أواخر القرن الرابع، شهدوا 2 نساك، واحد اسمه مار صمويل ومار شمعون، وكان مقر لمطارين طور عابدين اللي هي المنطقة اللي موجودة في جنوب تركيا من 615 ل 1049. وفي دير اسمه دير ماري مرقس الإنجيلي، وده أيضا يسمى دير السيدة في القدس، ده موجود في القدس، والعمارة بتاعته بتعود إلى 500 ميلادية. ويقول إن هو العلية اللي أكل فيها السيد المسيح له المجد مع تلاميذه في العشاء الأخير، وهو مقر مطرانية السريان في القدس، ومسكن الرهبان من سنة 1472 حتى الآن، وده اتخرج منه 9 صاروا مطرنا في الكنيسة السريانية. في دير مال متى في الموصل العراق، وده شيد في القرن الرابع، وهو كرسي مطراني سكنه في حقبته الأولى عدد من الرهبان، وتهدم ثم قتل سنة 1845، وتخرج فيه 3 آباء بطاركة و24 مطران. هقرألكم الفقرة دي وحل عليها المرة الجاية. دير السريان في مصر، يقول لك يقع في برية الإسقيط، شهيدة في القرن الخامس، واشتراه تاجر سرياني اسمه ماروثا التكريتي، ده الكنيسة عنده في أواسط 100 السادسة يعني 600، وأوقفوا على الرهبان السريان، وكان يحوي منهم 70 راهب عام 1084، وظل أهلا بهم إلى منتصف 117 يعني 1700، وهو عامل آهل بالرهبان الأقباط. طبعا بقى حوار بيننا كتير عن الموضوع ده، لا اللي هم جم وافدين، لا التاجر اشترى يعني، انما يعني في التاريخ زي ما بقول لكم على مطرانس هذا. حاليا في دير ماري برام في هولندا، ودير مار كوكين في زيورخ في سويسرا، ودير ما يعقوب السرودي في ألمانيا في مدينة أورانج، وده مقر المطرانية بتاعتها في ألمانيا. نقف عند هذا عشان الجماعة بتوع سنة أولى لأحسن يقول لك ده بتاع تاريخ ولا بتاع علاقات، عشان هنتكلم معاهم في الموضوع اللي أنتم السنة اللي فاتت خدتوه بتوع سنة تانية، وأراكم السبت اللي بعد الباطن، يعني سبت تالتة وسبت خدمته. ماشي، ناخد كده دقيقتين فاصل